السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبائي الكرام، مرحبا بكم معنا في قناتكم رشيد ألوفي تي في. إذا دائما في إطار الخرجات الصيفية، وأول خرجة في هذا فصل الصيف اليوم الأحد 21 يونيو 2026، خرج بإذن الله في اتجاه مدينة إفران عبر عين شقاق سبت الحناش، رفقة أحمد الابن ديالي والصديقين خالد وعبدو. إذا نخليكم معنا. حنا الآن وصلنا تقريبا المشارف ديال عين شقاق عبر واحد الطريق مختصرة. احنا غاديين سي عبدو سي احمد، الله يخليكم معنا. الوصول الى مدينة عين شقاق، التقاء سي خالد سبقنا. انا با خالد، انا ما تخممش خويا رشيد، صحتكم راه. وصلنا لعين شقاق، ان شاء الله نفطروا واحد الفطير ونكملوا طريقنا. هاك الشيء اللي السي احمد، خويا عبدو، السي خالد الموصلي. احمد، والله الا نهار كبير هذا. تحياتي، ما تخممش. دائما با خالد حاضر حاضر ناظر ونضادر. فين بقاو؟ بقاو عند محسن. لا، بقاو عند محسن. نضادر بقاو عند محسن، عند محسن، ما تخممش، الله يحفظك. يلا اذا بعد التوقفات للاستراحه ثم اكمال الطريق. تبارك الله سي عبدو، اول خرجه من بعد الخرجه ديال الاطلس المتوسط، ياك؟ اي. أيه. خرجه. يا سلام. داز ايام زوينة في ديك يا الخرجة سلام. ديال ان شاء الله المتوسط. شي خرجه اخرى ان شاء الله. ان شاء الله. سي احمد خرجه معنا حتى هو، واخا كيغبر، هادشي اللي كاين. يا سلام. ايوا وصلنا الان لسبت الحناش. حنا غنخرجوا دابا في واحد الطريق ثانوية لافران وما فيها شيء، الحوانت بزاف، وتقدينا خبيز ان شاء الله باش نكملوا طريقنا. غالبا غادي نديرو deuxième فطور في الطريق، غدا غيكون في عين بيطان. داك الشيء اللي كاين. هادي هي سبت الحناش. اذا فترة الاستراحة بعد ما قطعنا تقريبا واحد 36 كيلومتر من مدينة عين الشقف، الان واحد شوية الاستراحة نكملوا الطريق ديالنا افران عبر عين الحناش. كاينه الحرارة، ها انتم كتشوفوا في الضوء. ايوا خليكم معنا. وصلنا واحد المكان هنا في طريق افران، ايوا نوجدوا الفطور ديالنا. واخا فطرنا في المحلبه، وهنا هذا الفطور الثاني. هذا المكان رائع، هاد الشجرة تبارك الله ما شاء الله بواحد الظل ديالها، يا سلام، ما كرهناش شي نعسان. ايوا نفطروا ان شاء الله ونتحركوا نكملوا الطريق. كاينه الشمس، كاينه الحرارة بمعنى الكلمة، راه الحرارة اللي خلاتنا نوقفوا، الحرارة نيت. يلا تحياتي. سالينا وجبة الفطور، ارتحينا مزيان تبارك الله في هاد الشجيره هادي، يا سلام. شجيره واش من شجيره تبارك الله، شوف على هاد الدايرة. وحنا تنجمعوا ال paquetage ديالنا باش نتحركوا ان شاء الله. ديك السيد الله يرحم له الوالدين عطانا الماء، نكملوا طريقنا. اذا الان في الطريق، يعني تقريبا 12 ونص، حرارة مفرطة. يا سلام. طريق ثانوية حديد قليل، احنا غاديين. رقات تتصبب. اذا توقف ديال 1:20، قرب الاذان ديال صلاة الظهر. توقف في هذه البومبا لينك طريق افران لسبت الحناش، ونتوضاو ان شاء الله ونصليو صلاتنا اللي كاين. منظر رائع السي خالد. منظر تبارك يا سلام، هذه سيدي ابراهيم في طريق الافران. زيت فيها الماء. منظر رائع، شوف على الطبيعة هنا، اشجار، منظر جميل جدا. يا سلام. عندك احمد. يا سلام يا سلام. اش كاين؟ يا سلام. بان لي هاد الماء اش كان؟ سير. هاد الماء بان لي ماشي طبيعي الاخوان، ها هو ما هابط ولكن بان لي ماشي طبيعي، بان لي فيه الواد الحار مع الاسف الشديد. الشيء اللي بان لي ها هو هابط في الطبيعة، في وسط الطبيعة، ولكن بان لي فيه الواد الحار رغم انها ما كاينش تجمعات سكنية هنا. شوفوا هاد الشجرة هذه اللي هاد الشجرة ميته وواقفه مسكينه، جوج شجرات. يا سلام، تبارك الله عندنا مناظر هنا. شوف الناس عاد كتحصد هنا. غادي طاحت تهرسات مشات. الريحة ديال الحصاد، ديال الريحة ديال القمح التبن، تبارك الله ما شاء الله. توقف تقريبا على مقربة ديال 5 كيلومتر من بلاصة الإفران. تناول وجبة الغداء السريعة. هذا البلاصة كيقولوا سيدي إبراهيم، كاين شي سيد هنا كيقولوا له ضريح سيدي إبراهيم. ايوا حنا نرتاحوا شوية ونكملوا الطريق ديالنا. حنا دابا عين فيتال من التحت، من الاسفل ديالها تقريبا طلعت 8 كيلومتر حتى الافران. حنا جينا لها من التحت، حنا طالعين على الجنبات ديالها، عندنا تقريبا واحد 8 كيلومتر ديال الطلعة عاد نوصلوا للافران. كلها طلع عين فيتال، كلها عين فيتال. تنصوروا لكم من الداخل. حنا الان في عين فيتال. يا سلام، يا سلام، منظر رائع. السي عبدو، السي خالد، السي خالد، فين راك السي خالد؟ خويا حنايا في عين فيتال. من التحت ياك؟ من التحت. انتم طالعين. يا سلام، راه بين واحد ال lac هنا كيعوموا فيه الدراري. يا سلام. دقه دقه، دقه دقه عندك. واصح طيحي طيحي. احمد، انا اللي غنجيب احمد ما هزيتيهاش من التحت. انا اللي شوف ها الهزة خالد، هذه هي الهزة. طاحت. لا لا ما طيحش يا خالد، هذه هي الهزة. هذيك هي الهزة خالد. طاحت طيحي طيحي بوب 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 بوب. الله يعطيك الصحة. يا سلام. يا سلام. احنا الان في عين فيتال. عين فيتال. يا سلام يا سلام. احنا كنقلبوا على الحياة ياك. فين كاين الماء كاين الحياة ياك السي خالد. اياه تخممش. تبارك الله ال gazon بليصه. يا سلام. الهدوء والهدوء النظافة. تحت لقينا الخيبيش البشر ديال ام سيدنا محمد. انا با خالد، ها انا ها اتاي الكباب. شي اعاده عاوتاني. نعم اسيدي. الكباب. ها الكباب. زومي، زومي. صبر صبر، حيد يديك، حيد حيد حيد. صور البطيخ راه في الماء كيبرد. انا نعم اسيدي، ها. ها بالصحة والعافية الشرفة. انا خويا انا. هذاك النعناع. انا نعم اسيدي. الله يعطيك الصحة. انا سيدي تخممش زوين. وبرزتو خويا عبد الرحيم، بالصحة والعافية. الله الصحة يا اخي. بصحة خويا. هذوك خير يا صاحبي. سيدي أحمد. ناعس يا تحياتي سي خالد. الصحة والعافية. نعم سيدي. الأجواء. ايوا حنا كان هاد نفرشخو هاد الفتيخه هادي، ها كتسال البطيخه هادي كان غير تفرشيخ. انا سيدي الله يجزيهم بخير، شي ناس هنا تفرعوا علينا بها. هاكا السي انا سيدي، ها. انا نعم. معبر هرمز. معبر هرمز. معبر هرمز. يا يا عندك احمد، دقه دقه احمد. يا اذا نهاية الجلسة هنا في عين فيتال، والطريق الى مدينة افران ان شاء الله. مدينة إفران ثم إلى مدينة فاس إن شاء الله. ان شاء الله. إن شاء الله بحول. يا سلام يا سلام يا سلام. عين فيتال، واخا راه المنقص. انا سيدي تبارك الله، انا على عين فيتال، انا سيدي انا تبارك الله ما شاء الله. يا سلام، الطوموبيلات في الضليله وكلشي في الضليله. يا سلام يا سلام. طوموبيل ضلة ولا تلقى البرو. انا سيدي ها، انا سيدي ها، انا سيدي. شكرا للدراسة. يا سلام ما تخممش. انا سيدي. حفظك الله. الله إلى إنها المتعة. إن المتعة يا سيدي. المتعة البرودة. يا سلام. الهواء نقي. ما تخممش. لا إله تبارك الله يا سلام. وي يا سلام. أسبق الله السي خالد. انا ما تخممش ولا تخمم لاش. ها انا على المناظر الخلابه السي خالد. ها تبارك الله يا سلام. الى المناظر لعلك تخمم. اوه يا سلام، الشلالات. الشلالات تبارك الله. عندك انفصال طردقة عن آخرها يوم الأحد. يا سلام. وطلع بين بحال الهبطة أخي خالد، سبحان الله العظيم. والله إلا بين بحال الطلعة بحال الهبطة. أنا سيدي ها. دابا درنا في عقلنا حنا الطلعة. دابا غاديين فيها إن شاء الله. واحد الضايع لهيه عامر تبارك الله غارقة. التشنشين باقي لي تراس ديال العيد الكبير. احنا دابا جينا لعين فيتال من تحت، لاننا جينا الافران من جهة سبت حناش. يا سلام. انا سيدي شوف parking كيم تردك. هذه هي الدخلة الرسمية، هذه هي الدخلة الرئيسية، هذه هي الدخلة الرئيسية. انا سيدي كل شيء les parkings عامرين. نسيت. كلشي معش. عجبني هذا المنظر، بغيت نصورو لكم، لان الهبطه ديال عين فيتر كلها زوينة، فيها الاشجار. إفران، إفران يا إفران، أخيرا وصلنا إفران، 70 كيلومتر من مدينة من عين شقف، مرورا عين شقاق، سبت حناش، ثم عين بيطال، ثم إفران. يا سلام. تبارك الله على السي عبدو، وتبارك الله على السي عبدو. انا عندك طون، سير الله، تخمامش. وانا وانا. ما تخمامش. يا سلام. الله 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 الله، يا سلام. لحظاك. يا سلام. انا سيدي. العوان. انا سيدي كسيبه، تبارك الله. الآن الدخول إلى مدينة إفران. غيسير. ال centre. مرحبا. شوف فيا، شوف. انا ما تخممش. يعطيك الصحة. حفظك. الصحة والعافية. انا يا سلام. طواف المغرب. تبارك الله اليوم. الدراج خالد. يا حفظك. يا سلام. يا سلام. عقيبة يا سلام. يا سلام. عقلها. انس. عقيبة. خير. الدخول إلى مدينة إفران. مدينة إفران. يا سلام. يا سلام. أسير من هنا. يا سلام يا سلام. أنا با خالد كيتسالى في إفران. ها Great Britain, UK. UK. United. المنتخب نهار الأربعاء إن شاء الله. إن شاء الله. هي كبيرة كاع. إلا بغاو. شحال النتيجة؟ واش غنقول لك أخويا؟ شحال النتيجة؟ 1-0. صافي. لا 2-0. لا 1-1. غير واحد. 1 إلى. 3. ما بقيناش كنطمعوا مع المنتخب. كاين ويل كاين. ماشي. اه قال نعم. وايرلندا الشماليه. Northern of Ireland. يا سلام. نقلبوا. على اليسار. صافي نخرجوا بحالنا ها. آه. صافي. السبع. اه. آه. يا سلام. يا سلام. يا سلام على الجامع في إفران. أوه، إفران يا إفران. العدالة ديال إفران. إفران يا إفران. إفران على زمان. إفران يا إفران. إفران يا إفران. محلى إفران. يا سلام يا سلام. جمال جمال. وهنا أقف ساكتا على جمال ونقاء وصفاء مدينة إفران. يا سلام، مدينة إفران تتكلم. الشمال. تتكلم بصمت بدون كلام، والصور أكثر من الكلام. يا سلام، ها هو الأسد الشيخ، أسد الأطلس يزأر. إنه الأسد. يا سلام يا سلام يا سلام. ما كنخرجش هاد الطريق، ما كتخرجش، غير parking هذا. سير على الله، طلع طلع طلع. عندك احمد. يا سلام يا سلام، القطار السياحي لمدينة إفران. صافي ما تنساش داك الفريضة. اييه. اييه، راه حرق الضوء. حركت الضوء. اشنو الاخوان؟ يا سلام يا سلام. اشنو الاخوان؟ ها؟ اشنو درتو؟ خالد اشنو؟ اييه دابا، يلا دابا. صافي شي هنايا. هنا. اظهر. احنا الان في مدخل مدينة إموزار بعد قطع مسافة تقريبا ضربنا واحد شي 90 كيلومتر، خطنا واحد 30 لمدينة فاس. يوم رائع بكل المقاييس، كان شاق شوية ياك السي عبدو مع الحرارة. والحمد لله دائما رحلة ماتعة مع الأصدقاء وممتعة مع الأصدقاء. يا سلام. يا سلام يا سلام، الدراج هو هذا. يمشي في كل شيء. كل شيء. إذا ننطلقوا بإذن الله، داكشي اللي كاين ننطلقوا بإذن الله. يلا الإخوان خليكم في الكادر ديال الكاميرا. اييه. إذا الدراجين يشعلوا الأضواء ديال الدراجات، السلامة ديالهم. سي خالد ما شعلتيش الضو، سي خالد ما شعلش الضو. هكذاك ايوا نكوفريو عليك حنا من اللور. إذن هذه الدخلة على اليمين لدايت عوة سابقا نشفات مسكينة، واخا هذا العام كانت الأمطار بالخير والبركات ولكن ما عمراتش. وهذه الدخلة ديال إيموزار كندر رفقة الأصدقاء. يا سلام، هاد غواط أحمد شد اليمين. يا سلام. كاين بعض السائقين سامحهم الله لا يحترمون الأسبقية نهائيا ولا يحترمون الدراجين. الخرجة ديالنا ديال الأحد 21 يونيو 2026 أتت على ختامها، اللي كانت انطلاقة من مدينة من عين شقف في اتجاه إفران عبر سبت حناش رفقة الأصدقاء. وناخذوا الارتسامات ديال الإخوان. نبداو بالسي خالد. كي داز النهار سي خالد؟ تبارك الله داز رائع، يا سلام، والحمد لله تمتعنا فيه معاكم، والجو كان زوين الحمد لله، والطريق شوية صعبة والحضارات والعقابي 70%. ايوا الحمد لله، الحمد لله الامور الحمد لله دازت زوينة. الله يسر الامور. سي عبدو، غنقول كاضافه اللي قال الاخ خالد، داز نهار زوين، بالاخص الجمعية ديالنا راك عارف ال groupe ديالنا بخير، وكاين صعوبة شوية ديال الطريق ديال الجهة ديال عين الحناش وديك يعني مجبده والحرارة وداك، الحمد لله ممكن impeccable مخير. سي احمد، سي احمد الضيف ديالنا هذا النهار، ديك الخطرة كان عندنا ضيف الافران، ضيف الشرف، ديك الخطرة الافران، دابا كنا الافران، دابا الافران، دابا عاود الافران، عاوتاني الافران. الحمد لله دازت الخرجه مزيانه، ونتمناو نعاودو. كي جاك المسار صعيب شوية؟ كانوا شوية العقابي ولكن جاوزناهم. ايوا انا بدوري كانت رحله رائعة رفقه الاصدقاء، ودائما تحت شعار ما تخممش، والى خرجه اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.